وها على الياس، وها حي، وها حي على الياس، وها حي على الياس، وها حي على الياس. كل ما نبغي ندير حاجة تجي تلصق. كنت قاعد مع خوك لا لا ياك ما عجبتكش الجماعة مع خوك؟ قول قول لي الياس. نحسب داير المحامي قول لي الياس ما عجبتكش الجماعة مع خوك ولا كيفاه؟ خبرني انا خيتك، خبرني ياك، خبرني انا اختك. كي راكم دايرين البنات؟ خبروني شتا كاين شتا ما كاش. غبت عليكم يومين ما درتلكمش اللايفات، كنت بلا connexion في العروبية، ما عنديش connexion. شتا كاين شتا ما كاش، شتا صرا من مورايا. زعما هم les connexions شي تكونيك les commentaires. ياه حي les commentaires ما كاش البنات. تشوفوا هنا راكم تكومونتيو ولا لا؟ بصح كيفاش les commentaires ما يخرجوليش البنات؟ اللي راهي amie معايا في الميسنجر تعيط لي. صباح الخير، صباح الخير، كي راكم شي؟ اللي راهي amie معايا صباح الخير فاطمة، صباح النور، bonjour، توحشتك توحشتناك، ربي يخليك عمري. شي تاني نقرا منه، مانيش نقرا منه والله، منه ماني ما كنتش تخرجوا لي كاع les commentaires تاع. فهمتش مكاش. اختي اختك دارت مشروع وانتي وقته تاعك تعلني عليه. ما عندي حتى مشروع عمري اختي. صباح الخير. راكم تعيطوا راني coupée عليكم بصح ما كان والو. معليش نقرا منه وصافي. صباح النور. راهم لاهين مع ولدهم وقت القراية علامة. الدراري صاي دخلتوهم يقراو علامة، والله لا علامة. اكثر الامهات اللي دخلوا ولادهم جديد شعور بزاف. فاطمة غايبة، واش حكاية قصة ريم اختها؟ راني شوفوا شيات خواتاتي نط الصباح. انا عندي صباح لله من النوض ما ندخل للفيسبوك ولا ندخل direct للتيك توك. صرت les vidéos تاعهم راهم ترند في التيك توك يدور. كيفاش انا على حسب ما فهمت، parce que تفرجت ثاني حتى الفيديو تاع سليمة psychologue. déjà الفيديو تاع خوت ريم راني حطيته لكم الشيرات، فيديو تاع خوت ريم راني حطيته لكم. خوت ريم كانت دير لايفات normal كيما يديروا اي الناس. شوفوا عليها الوقت، على نقول لكم شي خواتاتي ما بقاش لامان. ما تامنوش في اللي كان، وما ترسلوش تصاويركم للي كان، ما ترسلوش les vidéos تاعكم للي كان، وما تهضروش مع اللي كان. دير لايفات normal. هذا واحد وقيلا جا دعمها، ومن بعد كاينه مين دعمها هو راسلته سليمة، راسلته سليمة psychologue. على حساب الهضرة راسلته سليمة psychologue باش يجيب الاخبار، باش يجيب لهم اخبارهم ويجيب لهم الهضرة عليهم وكاع. فهمتوا البنات؟ باش تخلي يقرا لا هذيك الشيره هذيكو راسلته سليمة psychologue. قلت لكم الشيرات خواتاتي، انا بنتي دخلت السنة الاولى بصحتك. اياه دعمها الخطرة الاولى. رجعوا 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 نديها، رجعوا رجعوا نديها، درع شي طايح ليا. رجعوا رجعوا نديها كيف الروسان باش يقعد معاكم، باش تقعد معاكم. parce que علاش شربتو قهوتكم؟ خاطش قهوتي انا دابا. هيا هيا انا دابا ديروا عندي. قلت لكم خواتاتي دعمها، وكان يدعم اختها ثاني. ندعمها وندعم اختها، كان يدعمها ويدعم اختها. ومن بعد كي نتعرف عليها ارسل لها، قالت لك ارسل لها message في الفيسبوك في التيك توك. ومن بعد كي من التيك توك الهضرة تطورت، مهما كان ولي واه مهما كانت وليه وحرام، وربي ما ربي قال لك ما وصلناش على العقل. انا حوجي اختي، انا ولي انا نخاف اختي وليه تسطريها، ما نكذبش عليكم، فيها ما فيها تسطريها. المرا يسيل لا المرا يغلي. ايا قلت لكم باللي من مور التيك توك من مور التيك توك راحوا للواتساب. علاقتهم تطورت ولا يطمع فيها بالزواج بلي غادي نتزوجك، هو بكواعط وشتو خت ريم بلا كواعط مسكينه. هيا تروحوا تفرجوا الفيديو من قالت لها ريم انا قلت لك غادي يتزوج بيا، ريم انا كنت كيف حنا نقولوا كنت متقله عليك. اي وحده تبغي تستر الشيلات خواتاتي، اكثرية في الغربة ومين تكوني بلا كواعط وكاع نهضروا الصح، نهضروا الصح الشيرات. ملي تكوني في الغربة وعند الناس وكاع تولي تقولي غير نصيب واحد يسترني وصاي، بالك راني متقله على هذيك الدار، تولي خايفة، تولي بينك وبين نفسك تقولي بالك راني متقله عليهم، بالك راني زيادة عليهم، بالك صاي كرهوا مني، بالك منا بالك منا، فهمتوا؟ حوجوها. نروح نجيب ال gaufrette ونجي ونجمعوا في رحمه. تقعد تما شواله شواله، شوف جابك لهنايا، شوف جابك لهنا، قعد مع خوك، قعد مع خوك. ايا قلت لكم خواتاتي، ايا قلت لكم خواتاتي، شوفوا التليفون هكا parce que نقرا les commentaires تاعكم، قلت لكم les commentaires ماشي طالعه. ايا قلت لكم خواتاتي، قلت لكم علاقتهم تطورت. ايا ومن بعد كاينه ديك العلاقة، ومن بعد كاينه ديك العلاقة شيت خواتاتي ولات في les vidéos، ولات في تصاوير، فهمتوا؟ ديك العلاقة ولات في les vidéos، ولات في تصاوير، ولات في صوري لي ورسلي لي، ولات في ديري الكاميرا وديري هذيك وديري هذيك وديري هذيك، وهو يحفر لها، هي ترسل له les vidéos، كم عارفين محلين بالحياء مخلين بالحياء، وهي ترسل له. فهمتوا؟ وهي ترسل له، وهي ترسل له كاع. ومن بعد كاين شي يدير، هو يسجلها الى اخرها ويرسل لسليمه psychologue. فهمتوا؟ فتحي خرج الشكميله ما خرج، كاع الناس سمعت بهم، راه باين بلوكيك، ما عرفتش كيفاش نبلوكيك، صاي قاعد يتفرج. مهما صار، مهما هذا حرام. لا وليه وليه، شوفي اختي، شوفي مهما كانت صيفتها وليه، مهما كانت صيفتها حرام ماشي حرام، هذوك صوالح ربي، بصح ربي هو اللي يسامح وربي هو اللي يغفر. حنا ما غادي نحاسبو، حنا انت تقدي تحاسبي انسان، تقدي تحاسبيه، ما تقديش تحاسبي. كاين انسان يدخل يخدم الحبس وما يتحاسبش على غلطته كما يحاسبه ربي سبحانه. فهمتوا؟ ما نكذبش عليكم، انا الوليات نخاف منهم، اكثرية الهجاله والعزبه، الهجاله والعزبه نخاف منهم. انا زوج نخاف منهم، الهجاله والعزبه. مش الصباحية واو. ما نكذبش عليكم. مالك اروح اكثر اللي يكون عندها الدراري، خافي على وليداتك، والله خافي على وليداتك. اللي تكون عندها الدراري تخاف على وليداتها. حوجي انا ما عاد تغير شيرات زعما. اما انا قلت شنو ندير؟ انا ماشي مداري هكا، مداري نشرب معاهم القهوه. قلت شنو ندير؟ شفتوني مداري نشرب معاهم، قلت نشربهم القهوة هما الاولى ومن بعد كينا نتكاكا بروحي كي شغل ما درت والو، كي شغل ما درت والو. كنت في العربية ما عنديش connexion في الغربية، في العربية طولتي ما ديرش live، واه ما عنديش connexion في العربية الشيرات. مثال شوفي، اي راجل يدعم مرا، اي راجل يكون داعم تاع مرا، راه كاين واش كاين موراه، من موراها راه كاين. الواحد يخاف والله العظيم. مع صحابي يومين والا هذه ما سمعتهاش، روحي باتي مع صحابي والله ما سمعتها. ولدي كان يمشي فاطمة يتمشى في هذه في المشايه. ما كانش يتمشى فيها المشايه، عنده غير هنا ولا يتمشى فيها عمري. فضحاتو وقالت لك بلي قبل ما يفضحوني نفضح روحي. هذه ثاني شابه، قبل ما يفضحوني نفضح روحي. كي صبحتو الشيرات، انا راهم ولادي يقراو وليت لبلاصتي. كانت عندنا النو في اجي وما تامنوش، حنا ثاني البارح يمشي في المشايه. صح عندك فاطمة العظمة بنت البلاء، و ريم جارتي في بطيوه ونعرف اختها غاية ونعرف بوها وخوتها وليداتها هنا اكثر من هذا الشيء. يحوجوا ولدي ما نوضش سنان، ما نوضش لسنان انا ولدي. قالت رسلي لي 10 اسود، هذيك قالتها لها في ال live. اليوم عندي نقا تاع الطواليت حاشاكم، عندي تاع ال chambre، كوزينه. اليوم عندي اليوم عندي نقا، عندي هادو كيجي parce que هاد اللي راه يخدم الليل، هاد السيمانة يخدم الليل، يخدم من 3 حتى 12، من 3 تاع العشية حتى 12 تاع الليل. نتايا بالعاني صاي تعلمت الطبيعة مخنزه وصاي. واش يديروني الشنوا؟ اختي سليمة psychologue رسلت لها واحد داعم زعق عليها. نقوم بها ونكبرها ونقريها، اللهم امين يا ربي، ربي يشافيها عمر. حظ فين مخدومة تكشف روحك اختي، ما كاين خرا. البارح حضرت كل شيء، قالت لهم شرت له بزازيلي وشرت لها ونعلبوها الكشفه، ونعلبوهم الدراهم اللي خلوني نروح نخشف روحي. بزاف انا نخاف. ها كيما هرس لي الاخرى، نقسم لك بالله الا قتلته. هرس لي الاخرى تاعي تاع الزداج، صاي قال لي اهات وين بنصيبوها دروك. شريت الطقم تاع الصالات شيرات، مازال ما وصلنيش، مين يوصلني نوريهولكم. في الحق عطاني اهات باش نشري، ما نكذبوش على بعضياتنا. كيفاش عطاني الراجل؟ قلت لكم الشيرات خواتاتي، الراجل اللي قالها المسايسه، الراجل اللي قالها المسايسه. انا ما كنتش رايحة للعروبيه، ما كنتش رايحة هاد السيمانة، كنت باغي نقعد وحدي في الدار. ايا جا عندي قال لي فاطمة تروحي للعروبيه، قلت له لا ما نروحش. عاودها لي خطره الزوجة قال لي فاطمة تروحي للعروبيه، قلت له لا ما نروحش. صح قال لي من ما تروحش، قال لي ندي معايا ابراهيم يقعد معايا ويبات، وانا قلبي ما يخلينيش نحوجي انا ولدي بلا ولدي، دار بلا ولدي، نقعد وحدي كلمة مهبوله بلا ولدي. ايا قلت له صاي صاي. من جا السبت، قلت لكم من جات الجمعة شتوني ماكيتو كاع. ايا قلت له عيطت له قلت له صحة صحة غادي نروح. هيا رحنا. شوف قلت لكم الراجل اللي خلك تسيسيه. رحنا. ايا من رحنا قلت لكم باللي خاصنا شغل عندنا الفوقه الطوله هذيك، الفوقه هذيك الدار اللي دايرة كي من هكا، نخافوا تصب النون من تصب صافي تدخل الطولة ولاكم عارفين تدخل. درنا وحده التياوات في الارض، بنينا وحده التياوات في الارض هكا، شغل الماء هذاك يهود يروح direct من التياوات، يهود للتياوات ويروح ديك البحيرة، فهمتوا؟ كنت تصب النوله تروح لديك البحيرة اللي فيها انا غارسي فيها الليم البعويد وكاع. صباح النور الشيرات. ايا قلت لكم الشيرات خواتاتي، الحمد لله. مالك هاك. ايا قلت لكم سموه القادوس هايبه، والله ما نعرف نسموه. هيا الشيرات خواتاتي، البارح قعد يبني فيه كيما كا ويسقم في الصوالح وكاع. ومن بعد كي جا عندي صابني قاعدة انا نقيت الدار كاع، جبنا ال fauteuil، جبنا الشوامبر اللي كنا قلت لكم الشوامبر اللي كانوا عندي بكري. قلت لكم انا من جيت عند اهات خواتاتي انا بكني حاسه روحي خاصتني حاجة من ما كاش les commentaires وراني نقرا فيكم منها. انا من جيت عند اهات شي خواتاتي عنده كلشي قدم، عنده ناموسيه قديمة صوالح قدم دستهم دايرهم في وحده الدار. مين كنت قعدت يا مالك الياس كره لي ربح يستغفر الله يا ربي، استغفر الله يا ربي. الواحد يجهل طفو كاع ماشي كيما ابراهيم، والو كاع ماشي ابراهيم، ماشي كيما ابراهيم. ابراهيم كاع ما ترباليش هكا، هذا لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا لا اله الا الله محمد رسول الله. خرج نقريش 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 لواحد الدرجة ما تتصوروهاش. اليوم عندي ال ménage ما نطيقش نحل ال live. اخرج من امك عيا انت يما ولا اختي. البارح عييت نستناك والله ما درتش ال live. ايا قلت لكم شيات خواتاتي، قلت لهاد الصوالح كاع ديرهم للدار تاع العروبية من كنت نبني. هيا البارح داهم دارهم تحت في la cave، والبارح جبدهم. ايا مين نجبد واش غنبان بالك سنان ضججني في راسي واش من السنين عمري اختي يضجوا الدراري ما نكذبش عليكم. ايا توحشناك فاطمة ربي يخليك عمري، كرهتينا غير تمسي في شواربك خرج قودي. ايا قلت لكم شيات خواتاتي، ايا جبد هذوك الفوتايات كاع، نقيت كاع الدار، لميت كاع الربوج، رفدت الطابيات، جبت معايا فاني طابيات واحد اخرين كانوا عند عجوزتي عطاتهم لي. قالت لي فرشي، قالت لي parce que البرد وكاع، قالت لي فرشي tapis تحت tapis tapis تحت tapis، ما تخليش كاع الارض خاوية. ايا رحت سقم ديك السوبر كاع، ايا رفدت دوك الطابيات، سيقت نقيت فرشت. ايا فرشت الاخرين، فرشت التفريشات. ومن بعد كاينه حنا قلت لكم بلي كاين دار وحده خاصها نديرو لها ال faïence، وهذيك الدار اللي نديرو فيها ال faïence عاد كان داير فيها الربوج، كان داير فيها البلاكار تاع الكوزينة وكاع. قال لي فاطمة، قال لي انا راني مهوده تحتها، بالك راه بيسنن ما عرفت. قال لي شوفي فاطمة انايا راني مهوده تحتها، قال لي لو كان نجي ونصيب عرفتي هذا كيفاش نقولها الهضرة يتلف. قال لي فاطمة لو كان نهود تحت عباك بلي خاطر بلي يكون ضجه ما نطيقش نهضر. قال لي فاطمة بصح مالي هكا نهضر ونتعقن تبريدي تبهديله. قال لي لو كان نجي ونصيب مكملة كلشي. هادوك الربوج دايرة تاع في الدار الزوجه، قلت لكم بلي كاين زوج ديار خاصنا نديرو لهم ال faïence dalle de sol. اما لا دار وحده نديرو فيها الربوج ونديرو فيها dalle de sol، ومن نكملو هذيك الدار dalle de sol نروحو نجيبو منا ونروحو نديرو في الدار الزوجه. قال لي لو كان نصيبك كملتي ال dalle de sol، كملتي الربوج هذا. قلت له شو؟ قلت له انا طوابل من باغي يرقد، والله ما باغي يرقد كاع. قلت له انا طوابل، قلت له انا طوابل، كيفاش انا طوابل؟ هذا يرفد، هذا يرقد. البلاكارات، قال البلاكارات ما نعطيكش نرفدهم. قال لي والله العظيم وترفدي بلاكار، ترفدي كل شيء. قال لي نعطيك تشري. قلت لكم بلي انا كنت باغية الطقم تاع الصالات، باغيه الطقم تاع الصالات، باغية بزاف صوالح كي شغل قش المشتا، كيما manteau تاع مشتا خاصني، sac عجبني كيما ال sac تاع اسم اختي عجبني يرفد كل شيء. اسم اختي قالت لي فاطمة ننصحك به، شاتها من ترندو. قالت لي فاطمه، اسم اختي قالت لي ننصحك به، قالت لي يرفد لي كل شيء. اي قلت له صح. قلت له شوف، اعطيني كارطتك، الفلتر راح صاي معليش. قلت له شوف انا غادي نرفد، بصح شوف تخرج معايا راجل. جات تهضر في ال sujet، بدلت الموضوع. قلت لها عندك صح، خليك منهم. واه قلت لها بلي تخرج معايا راجل انا غادي نرفد كاع هادو. انا يا الياس قلت له انا مراة وقاده على شقايه، انا مراة وقاده على شقايه، انا كلشي نرفده. قلت لها غادي الدار نخليها خاوية، بصح تعطيني كارطتك اللي راني باغية نشريها. قال لي شوفي قسما بالله وقسما بالله ويقلع عليا وليداتي. قال لي وترفدي هذه، parce que هو كان مريض وما كانش طايق يرفد. حبيبتي وجهك نور، الله يبارك فيك، اللهم امين يا ربي. ميرسي عمري نهاد. قال لي قسما بالله الا عطيتك الكارطه وشي اللي راكي باغية صح. قلت له رفدت انا يا شيت خواتاتي. بصح شوفوا راني نقول لكم عمري خرجت ظهري ما وليتش نحس بيه. تعرفوا شي الدار ما كانتش معمره، تعرفوا شي معمره بالبلاكارات، البلاكارات تاع الكوزينة هادو. شرينا بلاكارات ما شريناهمش جديد، شريناهم occasion ودرناهم في ديك الدار. ومن بغينا نديرو ال faïence ما obligé علينا. يعني ربي يحفظ راجلي يسمع فيه. قال لي خاصنا bébé في الدار. علاه ام اسحاق ما عندكش دراري ام اسحاق؟ شهادة العزوبيه تخرجها من Alger. خاصك بدعية ال publicité تاع مشتا بدل صغير في البداية ولا كيما هذه اللي راكي لابستها. خرج شميل ما خرج. هي قلت لكم شيت خواتاتي، قلت لها صح، هيا صح. قلت لها شيت خواتاتي يعني هيا قلت لكم شيت خواتاتي راه مقريبين عارفين دايرين ما يبغوش يسيحني، دايرين ما يبغوش يسيحني فراه مقريبين. هيا قلت لكم شيت خواتاتي ارفت، بصح ظهري انقطع، ظهري ما وليتش نحس بيه، ظهري يا شيرات خواتاتي ما وليتش نحس بيه، حسيت عمري خرجت من بلاصتها. ونرفت ونرفت ونرفت، ومن بعد كي مين رفت وكملت وليت نزخرت، نقول لها هو من البالكون عيط تجري اطلع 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 طلع يجري. قال لي شنو كاين؟ قلت له صاير رفت كل شيء، كل شيء رفدته، الدار خليتها خاوية تصفر. بصح شنو الدار الزوجة روبتها قيس لوز قيس لوز قيس لوز قيس لوز. قلت بلي ما زيدش نروح معاه العروبية، صاي ما زيدش نروح، تصيبه كملها، قلت نروح معاه عاود يحصل فيا حاجة. ايام قال لي امنتي ما كاش والله راه كاين البرد. سينما psychologue شفت الفيديو اللي مطلعاته. ايا قلت لكم ديري الشميعه بصح ماشي بلاتي والله لا رانا لاهيين مع ولادنا يدخلوا يقراو وهران. بصحتكم الشيات كلشي بركة عليكم. ايا قلت لكم الشيات خواتاتي، ايا قال لي امنتي بلي غادي نعطيك تشري، انا ماشي غادي نعطيك تشري فهو لو دا تمقود والله العظيم الا خريطة، والله الا خريط، والله الا خريط رمضان. ايا من جينا لهنا للدار ايا صابني الاخرى، ايا عطاني شريت. انا نقول لكم شيات خواتاتي، الراجل اللي قلاه المساحفه، الراجل اللي قالك تساع فيه، الراجل اللي قالك تجيبيها له غير بالسياسة بالسياسة، ما تجيبيهالوش بالخشونيه، parce que كاع الرجال يكرهوا الخشونيه. جيبي لي راجل يبغي الخشونيه، ما كاش راجل يبغي الخشونيه، كاع ما يبغوش الخشونيه، يبغوك تجيبيها له بالمسايسه. اي كومونديت قش، بالك غدوه ان شاء الله ولا يوصلوني. ما نكذبش عليكم، كومونديت قش، كومونديت les survêtements تاع المتحجبات، كانوا خاصيني les survêtements تاع المتحجبات، كومونديتهم خفيف normal تاع عروبيه، تاع عروبيه. كومونديت زوج تاع les ensembles، كومونديت واحد الروبا فاني صها دايرينها promotion شابه، بصح راني عارفه بلي ما غاديش يجيو، غادي يجوني طوال. كومونديت واحد ال manteau تاع متحجبات فاني شباب، كان خاصني manteau تاع متحجبات تاع الحجابات. كومونديت زوج خمارات، طقم تاع صالات، كومونديت السبحة هذيك الالكترونية، صلايه. صاي ضججتني والله العظيم ما ضججتني، شوف هكا ندير معاه، نقسم لكم بالله الا هكا، يا والله العظيم يا ما نقضي يا ما نغسل يا ما والو هكا. قلت لكم هذا ماشي كيما ابراهيم، هذا ماشي كيما ابراهيم. شوفي خنونتو راهي غير تتسايل، هذا مش كيما ابراهيم، هذا لا اله الا الله محمد رسول الله. ابراهيم ولدي تربى لي عاقل، هذا تربى بزاف، تربى طاير، هذا طاير ويبكر ويبكر الصباح تلقى قيساش. يضربني هرسي كلاسيكي. دب خير كان لا راه مريض لا والو. بصح نروحو ندير القلعة، ندير القلعة ولدي صاي. شوفيهم هنايا، شوفيهم هنايا، شوفيهم. نزعلك نيفك ولدي، نزعلك نيفك. شيت مانيش نبغي نخرب له في نيفو parce que علاش راه ما قالي. بالك السنان راه مريض مسكين، ديري له ال biberon وغطيه يرقد، دوك ندير له هو. فاطمة خاصها تجيب معاه حتى انا. اي شيت تقولوا لي نقسم لكم بالله الا درت لكم فيديو، نقسم لكم بالله الا درت لكم فيديو اللي راكم تقولوا لي راه احسن وباغي يرقد، نعطيه القرعة مين يشربها ويقرقرها ويشبع ينوض يوقف لي فوق الناموسيه. هادي راه يديرها لي. فهمتوا؟ هذا راكم تشوفوا فيه، هذا نروح نروح نرقده الشيرات، نروح ندير له قرعه البنات. انا نخليكم خواتاتي، oui جاية بدعية تقطعت. انا نخليكم خواتاتي parce que علاش قلت لكم اليوم عندي قضيان بزاف، عندي oui عندي قضيان بزاف اليوم البنات خواتاتي، عندي بزاف صوالح، عندي ما يندار كما قال لك المغربي. البنات انا نخليكم خواتاتي، صح؟ هيا تهلاو في رواحكم.